من منطقة الباب، جايين نشارك ضد الاحتلال التركي الغاشم على بلدنا. احنا لا نريد التركي، احنا نخدم نفسنا بانفسنا، احنا عرب، ما له شغل عندي احتلال تركي، ما له شغل عندنا. نناشد العالم على المنجزة جاي يسوي بيها، والنهاب والسرقات وهتك عرض الناس. نعم، نهب بيتنا وسرقونا وكليات بالباب، نهب وسرقة. احنا ندير انفسنا انفسنا، وليش الاحتلال التركي؟ انا ابو علي البطال، نرفض تدخل تركي في مناطق الباب ومناطق الشهباء. يعني بدنا من قوات سوريا الديمقراطية، وبدنا من قصدي مجلس عسكري الباب بتحرير كافة المناطق الباب، جرابلس، عزاز، راعي، كافة المناطق من المحتل التركي، لأنه هو محتل. أنادول محتل، أول حكمنا 400 سنة احتل مناطق العربية، هلا محتل مناطق الكردية والعربية والتركمان. هذا مطالب شعبنا في أهالي منبج والباب وجرابلس وكل المناطق. علاوي الحسن رمضان، ما نقبل احتلال التركي، احنا نريد شعبنا واحد واحد واحد.